بسم الله بديت وعن صليت وعلى الصحابة رديت وعيط يا خالقي يسلكني من الشدة والضيق. مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة حلويات بابو. ان شاء الله فيديو تاع اليوم تكون كامل بخير. ما يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. اليوم جيتكم بوصفه خفيفة اللي هي شلاضه، راح نديرو salade de riz بال chou ال mauve، يعني le chou هذايا اللي راهو متواجد في الاسواق و en même temps صحي. الحاجة الاولى اللي نبداو بها هي la sauce او la crème او المايونيز، يعني تسموها واش حبيتو. نبداو بها ومن بعد نجوزو نكملو ندريسيو الشلاضه تاعنا. نبداو في طريقه التحضير la sauce تاعنا او la crème او المايونيز. عندي زوج كيسان تاع زيت، الكاس اللي حبيتو تكيلو به. انا الكاس تاع اليوم درتو صغير. بسم الله، راني مكيله واحد وعندي كيله moins 3 doigts تاع الحليب هكذا كيما راكم تشوفوا. نضيف عليها شوية تاع الملح، تقدروا تخلوه على الاخر كم تقدروا ديروه مع الاول. مغرفه تاع الخل صغيرة، سنينه تاع توم سكرفجه، يعني هادو نديروهم من الاول. عندنا مغرفه تاع la moutarde كذلك صغيرة هايديك. دوك الحاجة الاولى واش نديرو، نميكسيو كلش على مرة هكذا. راكم تشوفوا ما خلطت حتى حاجة، directement نحط le bras mixeur ديالي بهذه الطريقة هذه وما نحيش كامل يدي هكذا كيما راكم تشوفوا حتى تحصلوا على هذا القوام هذا. يعني نقول لكم شوفوا كيما حبيتوا ديروها، كيما حبيتوا تسموها سموها، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا واش ندير دوكا انا هنايا، نحكم حوالي، تحبوا ديروا portion ديروا portion، sinon ديروا طرف فرماج كيما درتو انا هكذا غير بالعقل هكذا كيما راكم تشوفوا. دوك نرحي كامل الفرماج هذا ونرجع لكم. هاي ليك la crème تاعنا او المايونيز كيما راكم تشوفوا جات ما شاء الله. دوك نقلبها ونوريها لكم. هاي ليك la crème تاعنا، شوفوا كيفاش جات الله يبارك ما شاء الله. انا عطيتكم يعني كمية قليله وانتوما لكم الاختيار، يعني كل وحده على حسب الرغبة. واش نديرو، نديروها dans des boîtes هكذايا ونحتفظوا بها في الثلاجة لعدة ايام، يعني ما تخافوا والو. ومن هاد la sauce هادية نقدروا نديروا عده انواع، نقدروا نديروهم بالكيتشوب، نقدروا نديروهم فلفل عكري، نقدروا نديروا بزاف حوايج. هاي ليك يعني خيرك يا ربي، جاتنا الباطا ما شاء الله. وفيها واحد البنه غير جربوها ما حيش ندموا عليها. انا اللي حبتها حارة دير لها شوية فلفل عكري يعني يكون حار ولا فلفل دريس. اللي حبتها بالكيتشوب تاني تاع حاجين نديروا لها معدنوس وزيدوا تكثروا لها شوية تاع الثوم شوية تاع la moutarde، يعني تقدروا تخرجوا منها عده صوص. هاي ليك وان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها وتعجبكم يعني ما شاء الله. الحاجة الاولى هاوليك عندي le riz ديالي اللي كنت غليتو، ديما نغلو عندنا كاس تاع الروز بزوج كيسان تاع الماء ونخلوها l'étouffer حتى يشرب كامل. تحبوا تدهنوه بشوية تاع الزبدة، bien sûr ديما نغلو بالملح، حاجة قليله، شوية تاع الزيت. voilà هاي ليك. شوفوا البنات انا دوكا هنا ندير عندي ال thon، عندي la sauce تاعنا، وعندي الذرة، يعني اللي حبت c'est facultatif، اللي حبت ديرو اللي ما حبتش تزين به غير من الفوق. بسم الله. واحد الريحة راهي الله يبارك ما شاء الله. هنا نديرو حوالي زوج مغارف باش الروز تاعنا ما يجيناش ناشف. هاي هكذا بسم الله. شوفوا déjà هكذا راهو بدا كيما نقولوا حنا يتشمخ بهذيك la sauce والريحه راهي دايرة حاله. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. وهذه يعني c'est des salades رمضان ولا كنا حيين ان شاء الله. راح. رايحين تجربوهم وتصيبوهم واجدين. يعني باش ما تحيروش، نقول لكم اللي حارت تدخل sur اليوتيوب عند مدام بابو راح تصيب الحرايف. نضيف une boîte تاع thon à l'huile، ولكم الاختيار اللي عايز تحب الذوق تاع يعني ال sauce tomate دير thon tomate، واللي تحب à l'huile دير à l'huile. نديرو شوية تاع المعدنوس، نزيد ندير ال maïs، هكذا ونخلط كلش. تحبوا تقطعوا طوماطيش، تحبوا تقطعوا الفلفل، يعني هنا الوصفة تاعي انا عطيت لكم كيفاش ما نديرها، وانتم لكم الاختيار واش حبيتوا ديروا فيها. بعد ما خلطت كامل المكونات تاعي في الروز، دوك حكمت un moule كيما هذا، وانتم فاش حبيتوا يعني تقدروا ديروها حتى في un bol. بسم الله. مسحته كامل بالزيت، حكمت papier absorbant ودهنته كامل بالزيت. ونبدا نحط كامل الروز ديالي في le moule غير بالعقل. بسم الله. ونعبز مليح باش يخرج لي القالب شباب. هاوليك ال chou تاعي واش درت له، حكمته درته في شوية تاع الماء سخون مغرفه تاع الخل، وخليته حوالي واحد 10 دقائق juste باش يرطاب لي، يعني هذا ما كان. قطرته bien، ودوك نضيف له المغرفه اللي خدمناها مع بعض، يعني تاع la sauce. هذيك هكذا نخلطوه كامل ودوك نخلوه يريح. ودوك راح نهضروا على les radis تاعنا، يعني les radis الناس زمان كانوا يقولوا لهم المشتهي. يقول لك واش توحدك الموحمه، يقولوا لها المشتهي. وعندنا les tomates cerises، هاوليك المشتهي، يعني هذا هو دوك نوريه لكم، راه متواجد في الاسواق، وكانوا يديروا له زيكا بزيكا كيما نقولوا حنايا. هايليك. وعندنا الزيتون varié، وتحبوا ديروا فروماج، تحبوا لكم الاختيار. انا نخليها يريح ونرجع لكم. هاوليك le moule تاعي. دوك واش ندير، نحكم تبسي هكذا مدور ونقلبو غير بالعقل. هايليك ندني au milieu سوا سوا. بسم الله. هاوليك يعني جا ما شاء الله. هنا نبدا ندير في décoration ديالي غير بالعقل. بسم الله. هكذا نكملو ونرجع لكم. هاي ليك la salade اللي درناها مع بعض، يعني شلاضه ما شاء الله، جربوها ما حيش تندموا عليها. نقول لكم vraiment غير ديروها ونجوزو نديرو حاجة واحدة اخرى ولا تحلية مع بعض. دوكا نجوزو نديرو les verrines تاعنا، يعني هاد التحلية هذه معروفة وبزاف سهلة وبنينه في نفس الوقت، يعني نقدروا نديروها à tout moment وتجي ما شاء الله. عندي les boudoirs كيما راكم تشوفوا فيهم، la chantilly كاس تاع شونتيي، نص كاس تاع الحليب، عندنا ال flan caramel، وعندي قهوة كحلة. في اناء نحكم ندير la poudre de chantilly، نزيد نضيف عليها حليب بارد على مرة نص كاس، ونبدا نطلع بال batteur. بعد ما طلعتها شوية دوك نضيف لها ال flan caramel. هنا عندنا 4 علب، يعني 4 boîtes، ونزيدو نطلعوهم. هاوليك القوام اللي تحصلت عليه، يعني قلت لكم جات ما شاء الله. شوفوا هايليك. هنا نحي ال batteur ديالي ندوزو نخدموهم مع بعض. نحكم les boudoirs ديالي نشمخهم في القهوة هكذا غير بالعقل. هنا تقدروا ديروا même مكسرات، اللي تحب دير مكسرات دير. نعبزوهم هكذا شوية غير بالعقل باش نحكم كامل le fond تاع ال verrine ديالي. وهنايا la crème تاعي درتها في une poche jetable، هاي ليك. نعبزوهم هكذا شوية غير بالعقل باش نحكم كامل le fond تاع ال verrine ديالي. وهنايا la crème تاعي درتها في une poche jetable، هاي ليك هكذا. بسم الله، نكمل كامل les verrines تاعي ونرجع لكم. هاي ليك تحلية تاع نهار اليوم، عبارة عن تيراميسو، نقول لكم جربوه ما حيش تندموا عليه. انا المقادير اللي عطيتهم لكم خرجوا لي حوالي 12 كاس تاع ال verrine. انتوما كل وحده على حسب ال verrine اللي عندكم في الدار متواجد، واش عندكم متواجد في الدار. ما قعد لي غير نقول لكم اللي عجبتها la vidéo تاع اليوم ما تنساش تشارك في القناة، دعمونا ب les likes ديالكم، قد ما تدعموني ان شاء الله قد ما راح نزيد نعطي لكم اكثر واكثر، وان شاء الله في شهر رمضان راح نفرحكم باذن الله. بقاو على خير والى الملتقى. ما تنساوش حاجة واحدة قبل ما نقول لكم بقاو على خير، ما تنساوش حاجة واحدة، ديروهم يبردوا، قد ما يبردوا قد ما يجوا بزاف بنان. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، شهيتكم في الجنة.